سبتمبر اكتوبر. لازم تاع سبتمبر يخلوا لها 30% النحلة. باش يولي العسل اللي يهضر عليه القرآن. فيه شفاء. تتكلم جد انت. لا تاكل السكر c'est fini. Même صافي، فهمنا فهمنا. تاكل سكر déguisé يعطيها ماكله فيها c'est artificiel. راك ما سمعتنيش برك، راك ما سمعتنيش. قل لا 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 لا. قالت النحلة: السلطان طبيب والراعي مضرور. انتاج العسل في عباده. بالنسبة les adhérents تاعكم oui. ولا وزير يبلغ الخبارة، ولا وزير يبلغ الخبارة. Officiellement اعطيت امر باش كل الغابات يتفتحوا لكم. اللي يبغي يدير صندوق في الغابة يتفضل، واللي عنده 10 صناديق ما كفاوهش يبغي 20 نزيدو 20 صندوق. ها هو وزير الفلاحة راه يسمع. تبون دخلت التاريخ ورب الكعبة. سمعت؟ الانتاج هذا لازم نصدروا منه اكبر شيء ممكن. صافي، فهمنا فهمنا. بصح يكون نوعية. لا لا، عندنا نوعية سيد الرئيس، نوعية رفيعة. هذا الجانب كاين pas commercial. Oui. حافظوا عليه. ان شاء الله. ولو يكون 5% 10% من الانتاج الوطني تاعنا فيه فايده. تتكلم جد انت.